السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنحل الامتحان اللي هو على الوحدة ال14. نبدأ أول حاجة بسؤال اختياري رقم 1. The famous scientist series of space was attended by hundreds of researchers. Reports, announcements, lectures, advertisements. الإجابة هتبقى lectures يعني محاضرات. يبقى the famous scientist series of lectures يعني سلسلة المحاضرات للعالم الشهير was attended تم حضورها بواسطة مئات من الباحثين. رقم 2. Do you know if we space have visas to visit Libya? Must, have to, has to, need. طبعا الإجابة هتبقى have to. هتقولي ليه ما اخترناش must؟ هقول لك مفيش اختيار قدامك. هو بيقول هل تعرف do you know if we have to have visas يعني هل تعرف إن كان علينا أو يتوجب علينا أن يكون لدينا فيزات لكي نزور ليبيا؟ طبعا هنا غصب عنك الفيزات دي لازم تبقى معاك، وبالتالي مفيش اختيار تاني. عشان تزور ليبيا يبقى لازم يكون معاك ايه؟ فيزا، وبالتالي يبقى have to كده ايه؟ إلزام خارجي. رقم 3. The police could space up the mystery of the crime with difficulty. Clear, clean, pull, push. احنا قلنا يزيل لغز شيء يبقى ايه، او غموض شيء يبقى clear up. يبقى الشرطة استطاعت ان تزيل غموض الجريمة بصعوبة. رقم 4. As his English is excellent, Hussam spaced study hard for the test yesterday. Needn't, had to, has to, didn't have to. الإجابة هتبقى didn't have to يعني لم يكن مضطرا لأن، ما كانش لازم يعني. تمام؟ يبقى لأن لغته الإنجليزية جميلة أو قوية أو ممتازة، فإن حسام لم يضطر إلى أن يذاكر بجد للامتحان امبارح. طب ليه ما اخترناش needn't مصدر يبقى مضارع، وأنا بتكلم عن ماضي yesterday. رقم 5. I have read a space book about the history of the World Cup. خلي بالك كتاب عن التاريخ، كتاب عن تاريخ كأس العالم، يعني حاجة ايه؟ واقعية، يبقى non-fiction على طول، ما تقوليش fictional يعني حاجة مش حقيقية. رقم 6. I'm your father أنا باباك and I'm telling you وأنا بقول لك أهو you space study with the television and the radio on. يبقى you mustn't يجب ألا. يبقى أنا باباك وبقول لك أهو أنت لازم ما تذاكرش وأنت إيه ما تذاكرش والتلفزيون والراديو شغالين. تمام؟ يبقى هنا بيقولوا لا يجب أن، يبقى mustn't. رقم 7. We spaced to finish the report the teacher asked for in 10 hours. Managed, succeeded, examined, passed. واضح من المعنى انه عايز يقول نحن تمكنا من يبقى managed to او succeeded in، وبالتالي هنا succeeded غلط عشان ما فيش in. يبقى نحن تمكنا من انهاء التقرير اللي المدرس طلب مننا نعمله في ايه؟ في 10 ساعات. رقم 8. If you don't start working harder you space repeat the course next year. هو بيقول لو انت، خلي بالك حالة اف الأولى، لو انت ما بدأتش تشتغل بجد محتاج انك ايه؟ تكرر الكورس ده السنة الجاية تاني. يبقى حاجة في المستقبل، وبالتالي will have to. احنا اصلا واخدين حالات اف قبل كده وهناخدها تاني. if you don't start دي حالة اف الأولى، مضارع بسيط، الناحية التانية تبقى will والمصدر. رقم 9. I asked my children to stop noise so that I could space on my work. Pass, apply, depend, concentrate. طبعا الإجابة تبقى concentrate يعني يركز على. يبقى أنا طلبت من أولادي أو أطفالي أن يتوقفوا عن عمل ضوضاء حتى أستطيع، أو حتى ماشي هنا حتى كنت أستطيع عشان ماضي بقى، يبقى حتى كنت أستطيع أن أركز على إيه؟ على عملي. أنا عايزك تترجم صح عشان الترجمة الصح تفيدك في إيه؟ في الأسئلة. رقم 10. I not help Ali with his homework because he had already finished it. Mustn't, don't have to, didn't have to,
needn't. طبعا هو ما كانش مضطر، طب ولا مش مضطر في المضارع ولا الماضي؟ يعني قصدي don't have to ولا didn't have to؟ اكيد في الماضي، لان because he had already finished، لانه بالفعل كان خلصه، بالفعل كان خلصه. مش هنقول بالفعل خلصه، لو بالفعل خلصه تبقى مضارع تام، he has already finished it، يعني لسه مخلص دلوقتي، لكن دي ماضي تام، يا خلاص انتهت. ممكن نعتبرها ترتيب احداث او شيء حصل في الماضي ليه اثر واضح في الماضي اللي هو ماضي تام، وبالتالي هنا didn't have to. يبقى انا ما كنتش مضطر اني اساعد علي with his homework في واجبه لانه بالفعل كان عمله. رقم 11 The statue of Ramses II was spaced to the new Egyptian museum. يا ترى transferred transmitted transported transplanted؟ الإجابة تبقى transported، يعني تم نقله، يبقى تمثال رمسيس الثاني تم نقله إلى المتحف المصري الجديد. رقم 12 I not do my washing because my mother does it for me. هو بيتكلم هنا بشكل عام، مضارع بسيط اهو، تمام، وبالتالي الناحية دي مضارع بسيط برضه، تمام. يبقى هو بيتكلم بشكل عام، انا ما بعملش الغسيل، ما بغسلش لنفسي عشان ماما دايما بتعمله ليا، وبالتالي مضارع بسيط. طب عندك have to مضارع بسيط، وmust مضارع بسيط، وneedn't مضارع بسيط، بس المعنى عاوز needn't يعني ايه؟ انا مش محتاج ان اعمل ايه؟ الغسيل او اغسل لنفسي لان مامتي بتعمل لي الغسيل بالفعل. لو الاجابه فيها don't have to كنت هتختارها برضو صح، بس مش هجيب الاثنين مع بعض، يعني الاثنين مع بعض غلط، لان الاثنين تقريبا معنى واحد. needn't مصدر معناها لا يحتاج لان، don't have to معناها ايه؟ مش مضطر الى ان، وبالتالي نفس المعنى يعني تقريبا. رقم 13 Queen Victoria spaced England for 64 years and it was a great queen. يبقى الإجابة هتبقى ruled يعني حكمت. يبقى الملكة فيكتوريا حكمت إنجلترا لمدة 64 سنة وكانت ملكة عظيمة جدا. رقم 14 ياسر not any rice because we already have a lot but he did. هو بيقول ياسر حاجة رز، يعني مفيش، اشترى رز ما اشتراش رز، ما كانش مضطر يشتري رز، أيا كان الاختيار. لان احنا بالفعل عندنا كتير، بس هو ايه؟ جاب but he did، بس هو عمل كده. يبقى ما كانش محتاج يشتري رز، وبالتالي هتبقى ايه؟ needn't have bought. احنا اتفقنا ايه الفرق بين needn't have bought و didn't have to buy؟ يعني هنا ما اشتراش وما كانش مضطر انه يشتري، و needn't have bought معناها اشترى بس ما كانش مضطر ايه؟ انه يشتري، وبالتالي دي صح مش ماشيه مع المعنى، لان هو بيقول ان هنا بالفعل عندنا رز كتير لكن هو اشترى رز، تمام. رقم 15 The president said his primary space was the welfare of the people. Concern, disease, pain, greed. طبعا الإجابة هتبقى concern يعني اهتمامه الأساسي أو الأولي. يبقى الرئيس قال إنه اهتمامه الرئيسي كان هو رفاهية شعبه، تمام. طبعا disease مرض، pain ألم، greed طمع. رقم 16 أولا you space take off your seat belt while the car is moving. يعني يا علا انت you must you mustn't you have to you needn't. المفروض طبعا you mustn't يا علا يجب ألا تنزعي الحزام الأمام بتاعك أثناء ما السيارة إيه؟ بتتحرك، وبالتالي mustn't الإجابة السليمة. رقم 17 There is a huge space between the lifestyles of the rich and the poor. Hole, dig, drill, gap. طبعا في فجوة كبيرة يبقى جاب، في فجوة كبيرة جدا ما بين أسلوب الحياة بتاع الناس الأغنياء والفقراء. رقم 18 You not have a passport to visit most foreign countries. طبعا هنا لازم وحتما ولابد، يعني have to، تمام. يبقى كده you have to، في كده الزام خارجي غصب عنك يعني، تمام. دايما have to معناها غصب عنك يعني، لكن must معناها الزام داخلي، في اراده منك انت اللي هتعملها، تمام. يبقى يجب او لزاما عليك ان يكون لديك باسبورت لكي تزور معظم الدول الاجنبيه. رقم 19 We are all sure that Egypt will face terrorism altogether. Lose, gain, win, defeat. طبعا الإجابة defeat يعني يدحر أو يهزم، عشان لو لقيت في الترجمة مكتوب يدحر
علينا أن ندحر الإرهاب، وبالتالي يدحر يعني يهزم، تمام، اللي هي defeat. يبقى we are all sure، كلنا متأكدين إن مصر هتهزم الإرهاب. terrorism يعني إرهاب، terrorism، وجاي من terror يعني خوف أو رهبة، وبالتالي terrorism الإرهاب نفسهم. all together يعني جميعا معا، تمام. رقم 20 you not go to school today it's a holiday، يعني انت مش مضطر تروح المدرسة النهاردة عشان النهاردة ايه اجازة، يبقى you don't have to او you needn't. طبعا مش هجيب الاثنين مع بعض، الاثنين معنى واحد، تمام. رقم 21 some rich men hire a or an space to solve any crime they face. attractive, addictive, alternative, detective. طبعا إجابة detective يعني محقق، يعني بعض الناس الأغنياء يستأجرون. hire يعني يستأجرون. A or N طبعا هنا نختار A. detective يعني إيه؟ يعني محقق. to solve any crime لكي يحل أي جريمة they face هم يواجهونها، تمام؟ طيب attractive يعني جذاب. addictive يعني مدمن. alternative يعني بديل. رقم 22 Children under 5 years old space swim without an adult. Mustn't, needn't, have to, didn't have to. طبعا إجابة تبقى mustn't يعني يجب ألا. يبقى الأطفال تحت السن الخامسة يجب ألا يسبحوا بدون إيه؟ بدون مرافق أو بدون شخص بالغ يعني مرافق ليهم. رقم 23 A space is a line that appears on your skin when you get older. crack, cut, wrinkle, scratch. طبعا الإجابة تبقى wrinkle يعني تجاعيد. يبقى التجاعيد هو خط يظهر على بشرتك عندما تكبر في السن. طبعا crack يعني شرخ أو كسر. crack يعني شرخ. scratch يعني مثلا إيه حكة، تمام. scratch. رقم 24 everyone space pass a driving test before getting a driving license. طبعا ما عندوش اختيار، يبقى غصب عننا زي ما احنا قلنا غصب عنك يبقى have to او has to حسب الفعل. everyone بيبقى has to، يبقى كل واحد لازم عشان يعدي يبقى has to pass driving test. لازم ايه؟ لازم يعدي اختبار قيادة عشان يحصل على ايه؟ على رخصة القيادة. طبعا هنا إلزام خارجي مش بإيدك. 25 I'm sorry if I've spaced your plans for this evening. involved, evolved, upset, interfered. طبعا إجابة تبقى upset يعني أفسدت، يعني قريبة هنا من معنى spoil. S-P-O-I-L، تمام. هنا upset يعني يقلق، يزعج، أو يبوظ حاجة يعني، تمام، يعني يفسد، تمام. يبقى أنا آسف لو أنا كنت إيه يعني بوظت خططك for this evening لهذا المساء. طيب 26 you not forget to repair the leak in the gas or it will set fire to the house. should, had to, have to, mustn't. طبعا الإجابة تبقى you mustn't forget. you mustn't forget يجب ألا تنسى. ممكن تقولها you must never forget، تمام. you must never forget هي you mustn't forget يجب ألا تنسى أن تصلح the leak التسريب in the gas في الغاز or it will set fire to the house وإلا هيولع في البيت، تمام. رقم 27 the police suspected that the story of the criminal was space as they didn't believe him. طبعا الإجابة هتبقى imaginary يعني تخيلية أو خيالية، يعني حاجة من وحي الخيال، تمام. واحنا قلنا imaginary شيء خيالي، لكن imaginative شخص مبدع، تمام. the police suspected that the story of the criminal يبقى الشرطة شكت أو ارتابت إن القصة اللي اختلقها المجرم كانت خيالية يعني غير واقعية، يعني حيث أنهم لم يصدقوها، تمام. رقم 28 don't be shy يعني لا تكن خجولا. you really space talk to your boss about a pay rise. everything is expensive nowadays. didn't have to, need, must, had to. طبعا الإجابة تبقى must يعني لازم، يجب. يبقى لا تكن خجولا
أنت حقا يجب عليك أن تتحدث إلى مديرك عن زيادة في المرتب. a pay rise يعني زيادة في المرتب. everything is expensive nowadays. كل حاجة غالية الأيام دي. 29 My grandfather's birthday was a good occasion for the family to come space out through together away. طبعا الإجابة تبقى together يعني معا، يتجمعوا يعني. تمام. يبقى عيد ميلاد جدي كان فرصة كويسة ومناسبة جيدة للعيلة إنها إيه تتجمع. رقم 30 جيهان not to clean up her room it's a mess must needn't has got should. طبعا الإجابة هتبقى إيه has got to، لأن must و needn't و should ما ينفعش تيجي بعدهم to، وبالتالي ما قداميش غير has got يعني يتوجب عليها. يبقى جيهان يتوجب عليها أن تنظف حجرتها لأنها it's a mess فوضى. نيجي بقى للقطعة. Haven't you heard about ألم تسمع عن Japan's most famous dog كلب في اليابان مشهور جدا in front of the enormous Shibuya train station بالأمام أو بأمام أو في أمام enormous Shibuya train station يعني محطة قطار شيبويا العملاقة in Tokyo في طوكيو. There is a life-size bronze statue of a dog. life size يعني بالحجم الطبيعي يعني حجم طبيعي. تمام. يبقى تمثال بالحجم الطبيعي برونزي لكلب. تمام. even though بالرغم من the statue is very small التمثال صغير جدا when compared عندما يتم مقارنته ب the huge neon signs flashing. signs يعني إشارات، نيون يعني من مادة النيون اللي في اللمض دي اللي لونها أبيض اللي هي بتشع النور أبيض عندما يتم توصيل الكهرباء إليها. huge يعني عملاقة، يبقى إشارات النيون العملاقة flashing اللامعة. It isn't difficult to find إلا أنه لا يكون صعبا أو غير صعب إنك تلاقيه. طب نترجم الجملة دي على بعض كده عشان ما تتوهش. بالرغم من إن التمثال صغير جدا لما تقارنه بإشارات النيون الضخمة اللامعة إلا إنه ليس من الصعب أن تجده. تمام. It has been used as a meeting point. لقد تم استخدامه حتى الآن. فين كلمة حتى الآن يا مستر؟ مفيش، بس أنا فهمتها من مضارع التام ده. It has been used يبقى تم استخدامها في الماضي وما زال يتم استخدامها مضارع تام بقى. as a meeting point كنقطة التقاء. تمام. since 1934 منذ عام 1934 حتى الآن. برضو حتى الآن أنا ترجمتها مين؟ من مضارع التام. Today you will find hundreds of people. النهاردة تقدر تلاقي مئات الناس waiting there. waiting اختصار ل who are waiting. هنا شلنا ضمير الوصل مع الverb to be لأن مبني المعلوم لفاعل. تمام. therefore their friends to arrive يعني الناس هناك بتستنى عشان أصحابها توصل. just look for the crowds فقط انظر إلى الجماهير من الناس. crowds يعني جماهير من الناس. هاتشيكو an Akita dog. هاتشيكو ده اسم الكلب اللي هو معمول له التمثال. an Akita dog ده نوعية من الكلاب يعني was born in 1923 ولد عام 1923 and brought to Tokyo تم إحضاره إلى طوكيو in 1924. his owner مالكه أو صاحبه Professor Isaburo Ino and he were inseparable. inseparable يعني لا يمكن أن ينفصلوا عن بعض. inseparable friends أصدقاء لا يمكن أن ينفصلوا. right from the start من البداية. each day كل يوم هاتشيكو would accompany his owner كان يرافق مالكه اللي هو البروفيسور هو دكتور at the Imperial University في الجامعة الإمبريالية Imperial to Shibuya train station إلى محطة قطار شيبويا. when he left for work عندما تركه وهو ذاهبا إلى العمل. when he came back عندما رجع the professor would always find the dog patiently waiting for him. لما كان بيرجع دايما كان بيلاقي الكلب منتظره بصبر. patiently يعني بصبر. waiting for him.
sadly بحزن أو لسوء الحظ يعني the professor died suddenly مات الدكتور فجأة at work في العمل in 1925 عام 1925 before he could return home قبل حتى ما يقدر يروح البيت. Although Hachiko was still a young dog بالرغم ان هاتشيكو كان كلب صغير the bond اللي هو relationship يعني الرابطة ما بينهم العلاقة القوية ما بينهم between him and his owner ما بينه هو ومالكه was very strong كانت قوية جدا. And he continued to واستمر في أن wait at the station every day إنه ينتظر في المحطة كل يوم. Sometimes أحيانا he would stay there for days at a time يعني أحيانا يستنى أيام. Though بالرغم some believe بالرغم من ذلك في بعض الناس يعتقدون that he kept returning يعني استمر إنه يرجع because of the food بسبب الطعام he was given الذي يعطى إليه by street vendors بواسطة البائعون في الشوارع أو الباعة الجائلين يعني street vendors. He became a familiar sight to commuters أصبح الناس معتادين على رؤيته. commuters اللي هم واخدينها في الوحدة مش فاكر الوحدة اللي 14 15 commuters اللي هم الناس المتنقلون تمام الناس اللي بيروحوا الشغل رايح جاي أو الجامعة مثلا أو التعليم أيا كان تمام sight to commuters over time. In 1934 في عام 1934 a statue of him تعمل له تمثال was put outside the station تم وضعه خارج المحطة. In 1935 في عام 1935 هاتشيكو died مات هاتشيكو at the place في نفس المكان he last آخر مرة saw his friend alive رأى صديقه على قيد الحياة اللي هو المحطة يعني كان آخر مكان شاف فيه صاحبه أو ملكه وهو لسه على قيد الحياة. The dog was a sign of loyalty الكلب كان رمز هنا sign معناها رمز مش إشارة كان رمزا للإخلاص and friendship والصداقة which can be easily found والتي لا يمكن أن توجد بسهولة among most of humans بين معظم البشر. نيجي بقى للأسئلة. Number 1 What distinguishes the life-size bronze statue of the dog؟ إيه اللي بيميز التمثال البرونزي على شكل طبيعي للكلب؟ It is small and it is difficult to find صغير وصعب إنك تلاقيه. لا بالعكس هو ذكر عكس كده هو قال ذكر إنه صغير ماشي لكن قال إنه سهل إنك تلاقيه أو مش صعب إنك تلاقيه تمام. It's a huge dog frightening people يعني إنه كلب كبير يخيف الناس. لا It's small but it's easy to find إنه صغير ولكن من السهل أن تجده. هي دي صح تمام. Its shape شكله is unfamiliar غير معروف أو غير مألوف. لا ما تكلمش عن النقطة دي خالص. رقم 2 why do people get together at the statue of Hachiko؟ ليه الناس بيتجمعوا في إيه أو عند تمثال هاتشيكو؟ طبعا احنا قلنا عشان يقابلوا أصحابهم وكده. But to visit the bronze statue and pray for the dog's soul يعني بيزوروا التمثال وبيصلوا على روح الكلب. لا طبعا because it serves as a meeting point for important politicians لأنه يعتبر بمثابة نقطة التقاء. تمام كانت مكتوبة كده meeting point ولكن للناس كلها مش important politicians مش السياسيين الهامين. وبالتالي خلي بالك في الامتحان هو بيعمل كده ليه عشان يشوف الطالب اللي هو بيدور على كلمة ولا بيفهم الجملة كلها وبالتالي دي غلط. C because people await there to meet with their friends لأن الناس بتنتظر هناك عشان تستنى أصحابها. طبعا هي دي الإجابة تمام. دي بيقول because people await there for shopping الناس تستنى هناك عشان تتسوق. لا طبعا. رقم 3 where did the professor work؟ احنا قلنا الدكتور بيشتغل فين؟ في جامعة يبقى at a university في جامعة. how long did Hachiko live after his owner's death؟ هو انت اطرح الرقم اللي هو توفى فيه صاحب الكلب مع الرقم اللي هو او التاريخ اللي توفى فيه الكلب هتلاقيهم 10 سنين تمام. هاتها في القطعة هتلاقيهم 10 سنين. رقم 5 when did Hachiko's owner die؟ امتى توفى صاحب الكلب ده؟ احنا قلنا سنة 1924 ولا 25؟ لا 25.
رقم 6 what does the underlined word vendors mean؟ كلمة vendors تحتها خط دي بتعني ايه؟ احنا قلناها بائعون. تمام. طبعا انت في الامتحان اتفقنا قبل كده هتروح ماسك الثلاثة التانيين، هتمسك كل كلمة وتحطها في السياق تشوفها ماشية ولا لا. تمام. وبالتالي الإجابة تبقى sellers البائعون. طيب رقم 7 give a suitable title to the passage. اعطي عنوانا مناسبا للقطعة. هنقول مثلا وفاء الكلاب. dogs loyalty، ويفضل ان نحط apostrophe بعد الاس. تمام. طبعا احنا حطينا الابوستروفي هنا، المفروض apostrophe اسم ملكية، ولكن مفيش اس في الاخر لان dogs كان فيها اس. تمام. وليه حطينا apostrophe؟ احنا ممكن نحط apostrophe اسم ملكية مع اي كائن حي. تمام. رقم 8 when was the dog brought to Tokyo؟ امتى تم احضار الكلب الى طوكيو؟ ارجع للقطعة تلاقيها سنة كام. تعال نشوف كده. ادي الاجابة اهي in 1924 سنة 1924. رقم 9 where did هاتشيكو die؟ هو مات فين الكلب؟ احنا قلنا مات في نفس المكان او اخر مرة شاف فيه ايه، المكان اللي في اخر مرة فيه شاف صاحبه حي يعني على قيد الحياة، اللي هو فين؟ at the station اللي هو المحطة. تمام. رقم 10 what showed that the relation between the dog and his owner was very strong؟ يعني ايه اللي وراك او ايه اللي يوضح ان العلاقة ما بين الكلب ومالكه قوية جدا؟ ادي الاجابة في القطعة. بيقول the bond between him and his owner was very strong. He continued استمر to wait at the station every day. تمام. وممكن اكمل على فكرة sometimes he would stay there for 3 days او for 4 days. there 4 days at a time. تمام كده. دي الإجابة كلها. نيجي بقى للقصة. رقم 1 why does the princess come to Tarnheim؟ ليه الأميرة جات لتارنهايم؟ احنا قلنا جات عشان تطمن على مين؟ على راسندل. يا ترى to take part in the fight with the duke يعني تشارك في القتال. to see the king was أو who was injured عشان تشوف الملك اللي هو كان مصاب. هي دي الإجابة. طب تقول لي لا ده هنا كينج مستر، ما هي شايفة راسندل الملك مش عارفة انه راسندل. تمام. يبقى to see the duke غلط، to be married to the king غلط طبعا. رقم 2 who set out for زندا secretly؟ من الذي انطلق إلى زندا في سرية؟ طبعا هو راسندل وسابت فريدز ورجالته. رقم 3 what does راسندل hear at the other end of the prison pipe؟ هو راسندل لما وصل الماسورة أو الأنبوبة دي الماسورة يعني سمع إيه؟ سمع ديتشارد وهو بيتكلم مع مين؟ مع الملك لما بيقول له يعني نام كويس والحاجات دي. يبقى he hears Richard and the king. رقم 4 where were Rassendel's bags found؟ شنط راسندل لقوها فين؟ طبعا قلنا في المحطة، يبقى at the train station in زندا. نيجي بقى لأسئلة التفكير النقدي. رقم 1 do you think هل تعتقد that راسندل أن راسندل is right محقا to kill Max Holf أن يقتل ماكس هولف؟ why؟ طبعا في ناس تشوف ان هو محق وفي ناس تشوف انه مش محق، بس انا شايف ان هو محق لان ماكس هولف لو كان شافه اصلا كان ايه؟ كان قتله. فنقول yes of course because if Max saw Rassendel he would kill him كان هيقتله. طيب اللي هيقول no ممكن يقول ايه مثلا؟ يقول ايه maybe he made him ممكن كان خلاه ايه unconscious فاقدا للوعي كده، بس الافضل القتل ده ممكن كان يقتله. رقم 2 why do you think Rassendel didn't send his men directly to bring جوهان؟ في رأيك ليه راسندل ما بعتش رجالته مباشرة إلى إيه؟ إنه يحضر جوهان؟ ما هو لو بعت رجالته كان يحصل إيه؟ كان يحصل إن مايكل كان هيعرف وبالتالي ما كانش هيبقى جوهان جاسوس ليه. يبقى if he had done this لو كان عمل ده مايكل surely would have known كان عرف. consequently وبالتالي جوهان wouldn't become a spy for راسندل ما كانش هيبقى جوهان جاسوس لراسندل. رقم 3 if you were راسندل لو انت كنت راسندل would you ask the chief of police كنت تطلب من رئيس الشرطة for help مساعدة؟ why not؟ لا طبعا كان هيعرفني لو عرف ان راسندل هتبقى مشكلة. يبقى no
of course لا بالطبع. perhaps ربما he would know كان هيعرف بقى، ربما كان يعرف who really I was أنا حقا كنت مين. طبعا أنا بقول أنا هنا على لو أنت مكان راسل اللي هو الراسل يعني. نيجي بقى للمحادثة. هالة is ill. هالة مريضة and her mother وأمها is talking to the doctor تتحدث إلى الدكتور. طبعا تقرأ المحادثة كلها، أنا قرأتها خلاص، وبعد كده تبدأ تجاوب. هالة mother مامة هالة بقى بتتكلم good morning doctor صباح الخير يا دكتور. الدكتور بيقول good morning صباح الخير، وسألها سؤال إجابته my daughter's temperature درجة حرارة بنتي is very high today مرتفعة جدا اليوم. يبقى ما الأمر، ما المشكلة، يبقى what's the matter what's wrong with you أيا كان. فالدكتور قال don't worry لا تقلقين sit on the stool اجلسي على الكرسي. stool يعني كرسي طويل لفوق كده. هالة and open your mouth يا هالة وافتحي بقك. فالأم سألت سؤال إجابته من الدكتور yes she has a fever نعم عندها حمى. she should take يجب أن تأخذ هذه الأدوية these medicines regularly يعني بانتظام. three times daily يعني 3 مرات في اليوم. يبقى الأم هتقول إيه؟ هتقول مثلا هل في حاجة غلط يا دكتور مثلا، أو هل هي عندها حمى؟ طبعا أنت لو سألت سؤال مباشر هنا على she has a fever صح، يعني ممكن نقول does she have a fever. احنا اتفقنا has لو لوحدها مش جنبها أي فعل تاني لوحدها بنطلع منها فعل مساعد يا إما do يا إما does يا إما did. do لو هي have، does لو هي has، did لو هي had، بس بشرط ما يكونش بعدها تصريف ثالث ولا أي فعل. تمام كده؟ يبقى she has ممكن يكون بعدها حرف جر زي she has to اللي هي يجب عليها أن. يبقى هنا does she have a fever؟ ده سؤال أهو does she have a fever؟ تمام. وممكن كمان أشيل السؤال ده وأجيب سؤال تاني خالص. إيه هو بقى؟ is there anything wrong؟ is there any problem؟ في أي مشكلة أيا كان. does she have a fever أو is there anything wrong وهكذا. تمام. كان في سؤال من الأم بقى إجابته 3 days but space. طبعا الجملة قبلها كان بيقول لازم تاخد إيه الدواء ده أو ينبغي أن تأخذ هذا الدواء بانتظام لمدة 3 مرات يوميا. تمام. فقالت لمدة قد إيه؟ يبقى how long ينبغي بقى نقول هنا فعل مساعد هنجيبه قبل الفاعل، وبالتالي how long should she take them لمدة قد إيه المفروض تاخدهم. فهو بيقول 3 days but نقط. فقالت yes she is weak هي ضعيفة because she doesn't eat enough لأنها ما بتاكلش حلو. يبقى هنا 3 days 3 أيام ولكنها ضعيفة. هي بتقول 3 أيام بس، أو هنا الدكتور آسف بيقول 3 أيام، هو بيديها كمعلومة بعد كده وهيقول لها بس هي ضعيفة يبقى she is weak. تمام. فالأم قالت هي ضعيفة عشان هي ما بتاكلش. فالدكتور قال in this case في هذه الحالة بعد ما عرف انها ايه ضعيفة وما بتاكلش كويس، فقال I'll write هكتب لك بقى ايه بقى I'll write you some food and drinks هكتب لك على بعض الأطعمة. خلي بالك هنا foods مش جمع food اللي هي طعام، لا food لا يعد ملهاش جمع. تمام. ملهاش اس. لكن هنا foods على بعض كده ملهاش مفرد معناها أطعمة وجبات يعني. تمام. لكن food الطعام بشكل عام جمع لا يعد. فالأم قالت these foods and drinks will be natural الأطعمة دي والمشروبات دي هتبقى طبيعية. won't they مش كده برضو؟ فالدكتور قال لها yes of course هيقول لها نعم بالطبع. as حيث أن artificial drinks artificial drinks اللي هو المشروبات الصناعية والأطعمة الصناعية aren't healthy ليست صحية. فالأم قالت when should we come again امتى نيجي نزورك مرة تانية يا دكتور؟ قال لها after 3 days بعد 3 أيام. فهال's mother قالت thank you bye شكرا لك مع السلامة. السؤال الخامس write a paragraph of 120 words on one of the following. Number 1 why do you think science fiction films about space are still popular? رقم 2 what benefits do you think man can get out of space explorations؟ ايه الفوائد اللي ممكن الإنسان يطلع بيها من استكشاف الفضاء؟ Space exploration استكشاف الفضاء. Many people العديد من الناس believe that يؤمنون أن space exploration استكشاف الفضاء is
a waste of money، هو مضيعة للمال. They think that، هم يعتقدون أن the money we spend، المال الذي ننفقه على space exploration، استكشاف الفضاء، should be spent، ينبغي أن يصرف على أو ينفق على education، التعليم and health والصحة. or it should be used to solve problems، أو ينبغي أن يستخدم لكي يحل المشاكل مثل global warming، الاحتباس الحراري and climate change، والتغير المناخي. other people، ناس آخرون بقى، الآخرون يعتقدون أن we should spend the money on growing، ننفق المال على growing more food، زراعة العديد أو الكثير من الطعام، and on better transport، أو على مواصلات أفضل. but space exploration، ولكن استكشاف الفضاء is very important، هام جدا. everyone، أي واحد فينا benefits from space technology، بيستفاد من تكنولوجيا الفضاء in their everyday lives، في حياتهم اليومية. for example، على سبيل المثال satellite technology is used for mobile phones and televisions، استخدام تكنولوجيا الأقمار الصناعية تستخدم في إيه؟ في التليفونات المحمولة والتلفزيون. moreover، وعلاوة على ذلك moreover people have always explored their world، الناس يعني خلاص استكشفوا إيه؟ الفضاء أو العالم بتاعهم. so the next step، إذن الخطوة القادمة is to explore space، أن يستكشفوا الفضاء. in addition، بالإضافة space exploration، استكشاف الفضاء is exciting، مثير. we may need to live in space in the future، ربما نحتاج لأن نعيش في الفضاء في المستقبل. so we should explore space، إذن ينبغي علينا أن نستكشف الفضاء to find out، لنكتشف if there is any kind، لو هناك أي نوع of life، لأي نوع من أي حياة on other planets، على الكواكب الأخرى. in short يعني اختصارا للكلام، يعني ممكن أقول to conclude، لكي ننهي أو نختصر. space exploration is really worth، يعني استكشاف الفضاء حقا يستحق is really worth the money. خلي بالك worth لازم قبلها is أو MOR، تكون مستحق، يعني worth نعتبرها صفة. the money we spend on it، يعني يستحق المال الذي نصرفه عليه. نيجي بقى للترجمة translate into Arabic. number 1 scientists believe that، يعتقد العلماء أن space exploration، استكشاف الفضاء is more important، أكثر أهمية to discover، لكي نكتشف the secrets of the universe، أسرار العالم أو الكون، لأن كلمة universe يعني عالم أو كون. يبقى يعتقد العلماء أن استكشاف الفضاء يصبح أكثر أهمية لاستكشاف أسرار الكون. رقم 2 space movies like Star Trek and Star Wars، أفلام الخيال أو أفلام الفضاء مثل Star Trek و Star Wars، ممكن نقولها Star Trek زي ما هي Star Trek، آسف Star Trek، وممكن هنا أقولها Star Wars أو حرب النجوم، يعني الاثنين صح. still attract، ما زالت تجذب a lot of fans يعني الكثير من المعجبين المشجعين الهواة and break office box records، وتحطم الأرقام القياسية لصندوق الإيرادات. تمام؟ يبقى ممكن أكتبها ستار تريك، أو لا هنا ما فيش أو، هنا ممكن هنا أو، لكن ستار تريك ملهاش ترجمة، يبقى خلينا في حرب النجوم، ممكن أقولها حرب النجوم أو ستار وور، الاتنين صح. تمام كده؟ تجذب الكثير من المعجبين وتحطم كل الأرقام القياسية لصندوق الإيرادات. نيجي بقى للترجمة من عربي لإنجليزي. رقم 1 لم يكن هناك داع أن ننفق أو أن أنفق كل هذا المال في الرحلة إلى الغردقة. يبقى هو أنفق وما كانش محتاج ينفق، يبقى هنا تقريبا فيها قاعدة بقى، يبقى needn't have spent، يبقى أقول I needn't have spent all this money on the journey to Hurghada، ممكن أقول on the trip to Hurghada، الاثنين صح. رقم 2 يعتقد الكثيرون أن الثروة والسلطة أهم من العائلة، ولكن ذلك غير صحيح. يبقى الكثيرون، يبقى أنا أقول many people think that مثلا أو believe that الثروة اللي هي wealth والسلطة اللي هي power. تمام؟ ما نقولش هنا authority يعني السلطة
حد يديها لك عشان تعمل حاجة، لكن السلطة قصده هنا ايه؟ انك تبقى يعني في وضع مثلا قيادة، وضع حكم، تمام؟ وبالتالي تبقى باور افضل. اهم يبقى الاتنين جمع، يبقى نقول ايه؟ are more important than family, but that's not true. يبقى many people think that wealth and power are more important than family, but this is not true. وبكده نكون خلصنا الامتحان. أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.